السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسمع الزنين الحبابين والزنين المتابعين وحنا حلال برانت ما زرت ولا قلت ننسى كله في لون تسلامح كله كنت يسمع كنت كل يحفظ ربي تبارك وتعالى. انا كنت تشكرح تشجيعات النيوت اللي حتى تكرمت. ايوا بارك عواشركم بعدا عيد مبارك سعيد اللي كان لقدام. ما تفرحيش كشف ربي بالصحه والسلامه. هذا حيك ربي دينا كاع علقته ديما كنت يحفظ ربي يسمع. المهم وليت دار نشتركين في القناه على سنتينيح ادر نشتركنت ان شاء الله. هاد سكرت ابوني القناه سكرت الجرس للحسمان سكرت التعليق فولكين سكرت تحليجي ما كل يحفظ ربي كنت كل يحفظ ربي المتابعين وكل حنا حلال. عرفتيني وليت كله دار نكشف الجديد اشكو والسند كله زريحتي كلشي مش كانت تكشف من السند كله. عرفتيني مرحبا بكم الف مرحبا كون يحفظ ربي تبارك وتعالى التشجيعات النون. المهم تبارطاجي من القناه د الاحباب النون كله حنا حلال اصدقاء النون العائلات النون كلنا حنا تبارطاجي متديد كون يحفظ ربي تبارك وتعالى. ايوا غسدي ايوا يحاول تغسديات ماشي الماكله ماشي شي حاجه حيت اول مره تسكرح القناه ورجعت تسكرح حيت رجعوا دارت زعما رجعوا دارت لا الفرصه زعما باش ندوز نسكرح الوصفه حيت كنت تسكرح الوصفات ولكن زعما رجعوا تزيدوا نشركح التيني خاصها تزيدوا نشركح هاد الوصفه اللي سكرنا دغيا ديال البحر. عرفتك بدات تفوكت عرفتي تطفت البشره ملي كديري الوصفه البشره تلقى المقشير القماج ماشي المقشير تلقى القماج تلقى غاية تلقى الماسك ان شاء الله تجيو نشارك ان شاء الله. غسدا يستمع الزينه كنت بزاف يحفظ ربي والله الا خدت تلقى تجريبيه يسمى تعتمد داري بزاف الوصفات باهري فولكين واخا داو نتكلوني حنا صائحه قبل تزرع المقادير النساء داو التنينيش تعتمد داري والله العظيم عرفتي حس البحر غير ملات ولا كتكح على هذا البحر تقشروا دمني واخا يحليك خون حيتني كداري البشره تلقى حساسه بزاف تقشروا دمني تقشرها مقرني وامزقاني وكله يتقشر حتى الوسيه اللي حتى نتاس. المهم الوصفه يا نتات ارس تسكارح هذوك كيحل البحر غير لازم تسكارح. عرفتك هي تحيه القشره يا النودم تصفو يودم تلقى حتى تيني فاسنتيات. المهم تلقى فاس تلقى نودم تلقى البشره حساسه تلقى البشره عاديه. ايوا المهم اديتو نتزريح اصلا ما قادره الوصفيات تلقى المهم قلت لي ساون هني تلقى القماش تلقى الماسك غير 3 ريقات المعلقه القرقوم البلدي غير داري دي السنيده رنقص لك حال المعلقه سنيده اما سنيده اما القهوه غير 3 ريقات مايزينا والنشادوره غير 3 ريقات الحليب مجفف الحليب غبره غير الا 3 ريقات الماء وارد. بالنسبه للماء وارد البشره الجافه وراه تنصح هذا استشمول الخليطه البشره الجافه خصها تلقى الماء وارد حيت البشره الجافه ورديت شي شكال الماء وارد اري صغار اري تقصحها البشره بزاف وراه تنصح البشره الجافه باش تلقى مال الورد تنتجوز من الناس هذا نفسك. اختي اللي درت لها البشره الجافه اساسا تستعملت الحليب سائل حل بلاصه الماء وارد الحليب سائل تلقي استعملت تمنى تفهمت المتابعين وكنت يحفظ ربي. المهم غير لقيت المعلقه القرقوم البلدي غير رقيت زيت 2 معالق حيت يحرك سكرت يوزن واحد جوج راه تسكت غير المعلقه لغايه الحليب جاف ملي كرا السكر حسنات راه السكر حيفاس حتى نتني حيت مزقيقي بزاف في الشمس حيت البحر والسنه تسميت البحر والسنه زمان كيكا وبغيت انا قال خير هذا. المهم المعلقه القرقوم 2 معالق الحليب جافه ها هو. المهم عرفتي هي حتى بزاف تسكر هذا هو توضح بزاف الخير هذا راه تلقى 2 معالق الماء يزينها وحده المعلق مزينين ها طيبت المعلقه تيسنس راه نتلقى المعلقه سنيده
وقيلوا ريت نتوما الزلافيات غدا واحد الزلافه مقورن ما تخلط مزيان باش بزاف خلط مزيان ركيح كاع زود لابوماط. غتريح الخليط نفس الزلافه مقور الزلافه تمزي ورقيس حكم. تزيد الموارد بشويه غير كلي ساولني حنا الموارد البشره الجافه غادي تستعمل الموارد غتستعمل الحليب سائل. بسم الله على بركه الله. داري بزاف الوصفات الا كنتي عجب الفيديو تيني مسيت غادي نشارك الوصفات بزاف الوصفات الدليله حيت صراحه الله وانا يزران غيلاد نك عرفتو حسب البحر بزاف وانا يزران غيلاد راينو جاكو كيحل البحر والله العظيم تي اللي يزراني اللي حد كيحجو يحل البحر عرفتيني سمح تفوق حتى تجاريني وتي متجوكالني وليت لي الحسمان وكلشي غزران تدمني ويقشار عرفتيني حيت زريتني غيلاد كي كيحد البحر غير واش انا كتضحكي قشر كل هاد الواد مني ولكن على جد مني تبارك الله يصفى وراتني تيزكح البحر واللي فاسنيو كانتني هاد اللي فاسنيو تبارك الله صافي كحل بزاف. ولكن بالنسبه للوصفات يتكات الوصفات ارتفعت في البشره واخا تسكرت ويقع الشمس وتقعدوا الوصفات. نخلط مزيان الخليط نهار كيحدي ساهل سيدو بالسكر كيحيد الكريم جد. بالنسبه للقرقوم البلدي القرقوم البلدي من الاحسن تيتصاط طحنت غادي تصغت وين الحانوت شكون تستنت ما تخلطن كرت دار وليد دار واحد العطريه دار الزد القرقوم دار العطريان وكلت درتو تسفمس باش الحبيبات اللي قلت لاني هاد ساهم تذكرت الكوماج يفسنك ونحود منك باش اشكون غير كلي سولتني غير ماشي الماسك كيكا حتى الكوماج من بعد غادي نجي نشري بحال الماسك واحد حتى يحطني راه الماسك. المهم في الامتحانات راه تحت تعليق ان شاء الله كنت يحفظ ربي تبارك وتعالى. الماسكات ولا اري تصدر تتسكن 3 ايام السيمانه جبت انا ديك كنغير لابط جبتني راه كرا المناسبه ولا الماسكات حتى 30 تكس صغيره حيت دريت كراماني تيزيد لي راه تكشم تتزوج راه تكس 20 دقيقه حوز منك 10 دقائق على حسب الوقت اللي دارك لا تقلتي نحوز منك سكتي فاسنك تكالمتي منك تدوتي لمدينه تزوج تسير تود منك تقلتني لمدينه تلسي لمدينه الحوايج دوت المناسبه راه دار زعما حي وقت حي الله حضايا رقيتي الدار سير ماشي زعما غير الصيف كيدار الماسكات اري تيلي حتى الوقت سميت كان الوقت سميت شقال الماسكات نكون راح نستعمل الوقت سميت صراحه الله ولا سكر حنا الماسكات الوقت سميت عرفتي تشقون الماسكات الصيف راه نستعمل الماسكات شكون حتى البحر حتى الجو غير داك الوقت كتري تجي تسير الوقت كا وري لو سميد ولا والو نتمنى تفهمت بلا كنت يحفظ ربي يسمو. قرب لكم تشوفوا تتضرمت تيتقيل الدهوري كمان الدهوري جارة بزاف بحال لابوماط هي ما تتخلط تقريبا 3 دقائق 4 دقائق هكاك اي ندمج مزيان مايزينات والحليب الغبره والسكر والقرقوم البلدي. القرقوم البلدي معلقه صغيره تكافي اللي زودني كريه غير الغوش كدلي نجي غير درت تكحي فالسنينو راه تكحي ود منيو
لازم تكون كاع السين غونش كتغير يدي ودمنيو هاد العلق نيو حتى العلق خصها باش يحتاج غير هاد الماسكيوز غتكت حتى العلق كتكون حتى العلق كيتحاسب بوزن باش درت سكرت هي الجهات ومليت الجهه ورتيتيا. هاتي غير درتي في الخيم هذا هو نتجرب حفوسنيو تجرب هيميك حفوسينو باش تزريمت هيا فوسينو غير قبل من بعد تا وانت كيساج هيميك الساعه تزريمت غير فوسينو. ايوا تيفرخين هاتو الجهت يا 10 دقائق هاتي هي فوس كامل تقيح نهار ديما الماسك حتى تينقيح نهار ديال ان شاء الله حتى حيت الا داري ريحه جفوه. المهم سما قتلتي الساق تقريبا هكا تكون جا 5 دقائق 10 دقائق والله ما سما حنا ما قلنا عرفت نتكيس صغير كذا تيفرخيناها هاتي هي تتا نتكيس حط زرمت الفرق نفوسات زرمت وينوات ها هي كنتيجه النهار الاول تيكا كيحوري راه يكس مزيان اش كيلصق بزاف راس نتكاين كما يزينا ولا غايات ولا نيجوني تحكي ولا دقيق باش يتك ساهل باش يكويس. اوكي الثلث سيدنت بلي التكيس نتصغي كذا تيفرخين ويكد باش ايق الماسك يفركين الكوماج اي نقي فالسن ينقيو دم غير بشويه هكذا كيحت كلشي تكيسنت هاك اللي تيتكيس فهمت غير زيد تباين شتي النتيجه ما منش كاس ناحيه بما هذا تيفرخين كيسحتو حتى السول حفوسني حتى التسلح السكا كله كيسح يرطاب ها هو اللي بيتورقيه هو اللي ميسقيه. المهم اتمنى كنتي عجبات تجربت راه لقيت فهمتي النتيجه بزاف يفولكين واش كتزيدوا نكمل الفيديو نغسد الفيديو داعي كان لقدام. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.